في رامز جلال اللي عملها السنة؟ ما بحبش موضوع رامز جلال، وانا اتبعت لي قبل كده ما اروحش، ما بحبوش خالص. ما بحبش الكلام ده. الفنان المصري ده قيمه كبيره قوي. كون الفلوس انها تغير في شكل الفنان المصري عيب. عيب قوي. ومن ناس كتير طلعت قالت احنا مش عارفين واحنا ما نعرفش، احنا عارفين بس اللي احنا رايحين لرامز ورايحين يعني هو مش عايز اقول بقى يعني كلام، ما تاخدنيش للمحطه دي، انا ما بحبش الموضوع ده خالص. يعني بس في ناس عملوا حملة بصراحة ضد مصطفى كامل، يعني تحديدا ضد اعتراض كله. انه بيمثل نقابة مش مصطفى الموسيقيين كامل كمان. بس، كله. الفنان المصري قيمه كبيره قوي. عيب انه يتهزق ويروح يتهزق بالشكل ده. قول لي ايه الهدف من الموضوع ده؟ ضحك. ضحك على مين؟ هو لو يسمع الفنان اللي بيتقال عليه في الكواليس اللي رامز بيقولها جوه الكنترول، ده هبل. ده ما يروحش ابدا لو هيدوا له ايه. ده بيتهزق. اي ممثل بيتهزق تهزيق غير عادي، اي حد بيروح له بيتهزق جامد جدا. معقول احنا فنانينا ونجومنا يتهزقوا بالشكل ده عشان فلوس؟ عيب. وانا بقول لكل حد راح عيب يا جماعه والله. انتوا كده بتقللوا من حجم الجمهور. الجمهور هو اللي صنع الناس دي كلها. فلازم نحترم الجمهور. كاره للي حاصل السنه دي، احنا لازم نحترم الجمهور. لان الفنان او النجم من غير جمهور ملوش اي قيمه. فلا بد ان احنا نحترم الجمهور.